ما تعرف هذه شنو؟ اعرفها، تجي في الطرطه. انت مسوي جايبه شيء ما حد اخو، شنو شاف. يعني طرطة؟ قول. طرطة. كم فهد، شنو يعني طرطة؟ ترى لا طرطة تخليني يعني تباع، عشان انت يا مس تخرجتي ما يجيبوا لك طرطه ويحطون ذي في وسطها ويقولون happy birthday، صح؟ happy birthday. شنو يعني طرطة بس؟ الوكاد عاد يجيبوا لك طرطه ويفرحون لك عاد. ادري شنو يعني طرطة. كيكة. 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 oh my God، الكيك اسمه طرطة. ما شاء الله عليك، احسك انت قعدت مع شيبان، يعني شيبان. قاعد شيبان. شيبان. مو معقولة. تدرين كل عاد شيء تهرجه اكثر في البدوي حتى اسمعي اسمعي. الطرطة. اسمعي، انت خص انت من بدل اوادم، ترى ما تهرجين في هرجي، تدرين ليه؟ انا داري ليش انت خبله، تدرين ليه؟ والله انت خبله، والله العظيم. تروح للمدرسة وتدرس الف باء تاء جيم. okay، لحظة. تعود لحظة. للبيت يطلع الجيم ياء. okay، لا لا، انا بقول لك شيء. ها. انت ينسخط يعني مخه، اي ينسخط، ليه ما احس ينسخط؟ ان انت تقعد وايد مع شيبان، يعني ناس كبيرة في العمر اللي تهرج هرجة قديم، عشان كذي هذا اللي صاير. يعني وايد مع ناس تهرج قديم، فكل تهرج قديم قديم، فانت للحين قاعد معاهم، لان احس ما حد يتحملك اللي بعمرك. اللي في سنتي ما يناسبني، حسي حسي. نعم. حسي. يلا بحس اليوم mood ك مو okay، منو ليه؟ مزعلك؟